احنا في الارض دي من اكتر من 7000 سنة. كان في قسم ابدي لحماية النيل من كل المصريين. كلمة واحدة كانت بتتكتب على جدران المعابد لتنفيذ مبدأ ماعز. كلمة بتضمن لمصر بقائها: لم أمنع الماء في موسمه. وعشان الكلمة دي تفضل سارية، مصر بنت أقوى الحصون في الجنوب، وسحق أجدادنا أطماع الكوشيين، وكسروا عيون كل غاصب، ومنعوا أي حد يقرب من شريان الحياة للمصريين. والنهاردة الخطر عاد من جديد. واضح إن مملكة كوش رجعت تاني بشكل تاني، وحاولت تسيطر على نهر النيل في شكل سد اثيوبي عملاق مدعوم بسباق تسلح دولي. والمشكله يا صديقي ما بقتش في السد، انما في اللي بعد السد. الموضوع مش فيهم، الموضوع في مين هم حلفائهم واللي وراهم، وازاي قدروا ان هم يطوروا جيشهم ويسلحوه ويستخدموا اسلحه جديده جابوها ودول تانية اديتها لهم. لان السد ده مش مجرد التنميه زي ما هم بيقولوا، لا ده عشان يقدروا يفرضوا على مصر امر واقع ويكسروا ارادتها. فهل احنا جاهزين للمعركه دي؟ لو عايز تعرف، يلا بينا. اهلا بيكم في بودكاست رايح جاي. الحلقه دي هناخدكم في رحله للجنوب، للقرن الافريقي، وهتشوف رحلتك معانا قد ايه القرن الافريقي ده خطر كبير بيهدد مصر، ومش بنبالغ. ولما تتابع الحلقه دي هتفهم قصدنا كويس قوي. وعشان نكون واضحين، الحلقه دي متقسمه لكذا حكايه، زي سباق التسلح في القرن الافريقي وازاي اثيوبيا ممكن تستفيد منه، ده غير سباق القواعد العسكريه في البحر الاحمر واللي احنا بنسميها عسكره القرن الافريقي. حلقه مهمه جدا جدا جدا. بس تفتكر يا دكتور احمد، هل الناس هتتفرج عليها كلها وهتشيرها؟ انا شايف ان الموضوع يستحق، لان الموضوع مهم جدا والحلقه مليانه تفاصيل لازم الناس كلها تعرفها. قبل ما نبدا الحلقه، قناه موسوعه ابو جبل بتقدم لكم تخفيض مخصوص ليها على الحج والعمره. فلو ناوي تحج او تعتمر، شركه نيو مازن عامله عروض قويه جدا. وكمان لما تروح او تتواصل معاهم قول انك شفت الاعلان عن طريق قناه موسوعه ابو جبل عشان تاخد التخفيض الخاص بيها، وزي ما هتشوف كده في الفيديو الجاي. هل تمنيت يوما أن تطأ قدماك بيت الله الحرام؟ أن تقف عند الركن والمقام؟ أن تذرف دموع الشوق أمام الكعبة المشرفة؟ الآن حان وقت الرحلة التي طال انتظارها. شركة نيو مازن للسياحة شركة رائدة في مجال الحج والعمرة لأكثر من 50 عام. رحلتك إلى بيت الله الحرام هتكون رحلة كلها روحانية، كل لحظة فيها ذكر وطمأنينة وأجر، من أول ما تحجز معانا لحد ما نقول لبيك اللهم لبيك. مش بس كده، احنا بنكون معاك مشرفين إداريين ودينيين على أعلى مستوى مع أفضل المطوفين في المملكة، علشان ما تشيلش هم أي شيء ولا أعباء السفر. معنا إن شاء الله برامج مميزة، خدمات راقية، رعاية متكاملة. الآن افتح باب الرحمة وسجل اسمك بين الزائرين لهذا العام. احنا في نيو مازن للسياحة مؤمنين ان خدمة ضيوف الرحمن شرف كبير ومسؤولية قبل اي حاجة. علشان كده بنقدم افضل تنظيم واعلى راحة وانظمة سداد مختلفة وعروض كتير بتخلي كل مشتاق يزور بيت ربنا بسهولة واطمئنان. رحلة جميلة وكويسة، ويا ريت الناس كلها ربنا يكرمهم ويطلعوا ويلولوها. في أي تقصير مننا ولا أي حاجة؟ الله يكرم عليك. رأي حضرتك في الإشراف وفي المزارات والسياحة؟ كل حاجة عليك كلها جميلة وكويسة ورحلة سعيدة. بشكرك على المجهود اللي أنت قضيته معانا، وربنا يديك الصحة يا رب، وجزاك الله كل خير. لا والله شركة ممتازة جدا وجميلة، الفندق حلو قوي. مين على الرحلة معاك؟ جميلة جدا بصراحة. الطواف كان طواف جميل، ومن بداية الرحلة في اهتمام منهم بالفندق جدا. فرحانة وسعيدة الحمد لله. الفندق بعيد؟ لا مش بعيد، قريب. إيه رأي حضرتك في الرحلة؟ يا ريت تتعود تاني. طلعت تاني اطلع وياكم بعض. إن شاء الله.
وما تنساش قول لهم انك جاي من قناه موسوعه ابو جبل عشان تستفيد من التخفيض الخاص. وكل وسائل التواصل مع شركه المازن للسياحه هتلاقيها في الرساله تحت او الوصف تحت الفيديو. تقدر كمان تبعت لي رساله فيها كلمه مهتم او ايميلك وانا اوصلك بيهم مباشره. ونبدا الحلقه. الحكايه بتبدا من الجغرافيا المصريه واهميه نهر النيل للمصريين واللي حكم تاريخنا كله. دي هنا مش حرب موارد زي اللي ممكن تحصل في اي مكان في العالم، دي حرب هويه. مصر بتتعامل مع النيل كانه DNA وطني. اللي يلمس الميه بيهز البنيه الوجوديه للدوله نفسها، وعشان كده الجيش المصري الملف ده عنده ضمن عقيدته القتاليه، ودي كلمه كبيره قوي يا دكتور محمد. والسؤال هنا، تفتكر الحكايه دي بدات من امتى؟ الكلام ده من بدري جدا، تحديدا من لحظة ما اتقال ان ده سد الألفية من حوالي 15 سنة. ومن وقتها الدولة فهمت ان ده مش مجرد مشروع هندسي، لان الهندسة يعني ده نقدر نسميه هندسة نفوذ، او ما بنسميها كده بالانجليزي جيوبوليتيكال انجينيري. اثيوبيا قررت بقى تستخدم الورقة بتاعت المية دي واحتياج مصر للنيل كورقة مساومة وابتزاز. وده حصل من بعد 2011 وكشف قد ايه الفوضى السياسيه اللي كانت موجوده داخل مصر في الوقت ده اثرت على الامن القومي المصري. وده ياخدنا بقى يا دكتور احمد لسؤال مهم جدا، ليه اثيوبيا مصممه على المواجهه دي؟ هل هي مش شايفه ان ده ممكن يوقع المنطقه او يولع المنطقه كلها؟ أبي أحمد مقتنع إن السد ده رمز للسيادة بالنسبة له. هو مش بيبني كهرباء، هو بيبني شرعية داخلية في بلد متقسم من جواه. كأن السد هو المشروع اللي ممكن يوحده. ضد مين؟ ضد عدو هو بيخلقه بنفسه وبيحشد بيه الشعب الأثيوبي الطيب وراه. أما السد فهو فعليا بيستخدمه زي ورقة نفوذ هيدروسياسي، بانه يتحكم في فلو الميه فيتحكم في القرار الاقليمي لدول المصب، وبالطريقه دي يحقق مشروعه للهيمنه الاثيوبيه على القرن الافريقي. بس خليني اسالك انت بقى كمحلل سياسي، هل انت شايف ان ده جزء من مشروع اكبر؟ طبعا ده مشروع اعاده رسم النفوذ في القرن الافريقي وشرق افريقيا بالكامل. بس خلينا نشرح كده للناس يا دكتور احمد بطريقه بسيطه ايه هو القرن الافريقي ده، لان الدول اللي بتتصارع فيه دلوقتي دايما عندها حاله توتر، والمنطقه دي كلها دايما مشتعله خصوصا في الفتره اللي احنا بنتكلم فيها دي. طب نبدا باقرب دوله لينا وهي السودان، واللي ممكن نعتبرها من دول القرن الافريقي. السودان كلنا عارفين ان فيها حرب بين الجيش وقوات الدعم السريع، والصراع ده استمر من ابريل 2023، وده ادى لدمار واسع وكمان نزوح جماعي ودخول لدول اقليميه على الخط. السودان اتهمت الامارات بدعم ميليشيات الدعم السريع، ده غير ان ميليشيات الدعم السريع استدعت مرتزقه كولومبيين هناك عشان تحارب الجيش السوداني، لكن في طيران مجهول ضربهم، ودي مش بتاعتنا دلوقتي. المهم اللي حصل هناك او اللي بيحصل هناك هو بروكسي وور ضد النفوذ المصري، لازم يبقى احنا عارفين كده. وبالطريقه دي السودان بيضعف واثيوبيا بتتحرك براحتها في الملء والتشغيل. الازمه هنا ان استمرار الصراع ده هيغيب دور السودان كحليف لمصر ويضعف الجبهه السودانيه في ملف حوض النيل. اثيوبيا بقى متقسمه لوحدها في صراع قوميات، خاصه بعد صعود ابي احمد الحكم. ازمه التجريء مثلا دي قامت فيها حرب اهليه ضد ابي احمد واندلعت في 2020. وازمه الامهره اللي حصلت بعد كده، حصلت فيه معارضه كبيره من بعض مجموعات الامهره ضد سياسات ابي احمد. الاورومو كمان دي قوميه ثالثه اتقسمت على نفسها ضد سياسات ابي احمد برضو، وهي اكبر قوميه في اثيوبيا. الانقسامات الاثنيه دي ممكن تفجر اثيوبيا داخليا. وقتها محدش عارف مين اللي هيدير السد اصلا، وقتها الموازين السياسيه كلها هتختلف في المنطقه. ده غير ان التوتر الاثيوبي الاريتري مستمر، وده بسبب طموح اثيوبيا للوصول للبحر الاحمر، ده من خلال طبعا احتلال ميناء عصب الاريتري بالعافيه، وده ممكن يرجع الحرب بينهم تاني، ودي مشكله كبيره. اما الصومال فدي دوله فاشله اصلا وما عندهاش سيطره حقيقيه على اراضيها،
فانفصلت حركه في حركه اسلاميه انفصلت بالمنطقه اسمها صومالي لاند في الشمال من سنه 2091، وكمان بتدور حاليا على اعتراف دولي بيها. وهنا مكمن خطر كبير جدا هنحكيه بعدين. والصومال نفسها فيها انتشار لجماعات مسلحه وقواعد اجنبيه كتير زي تركيا والامارات حتى قطر، ده غير قضايا البحر الاحمر وباب المندب واليمن ونشاط الحوثيين والقرصنه وخطوط التجاره العالميه الحساسه. وده بيربط مصادر المنطقه كلها بمعادلات امنيه دوليه بتزود خطورتها مع الوقت كمان. ونيجي بقى لاريتريا. فالعلاقه بقى بين اريتريا ومصر ممتازه لحد دلوقتي، في مشاريع كبيره، في تعاون كبير ضد المصالح الاثيوبيه اللي بتحاول توصل لميناء عصب على البحر الاحمر من خلال اريتريا. اما جيبوتي فهي دوله قدرت تعمل توازن مع كل الدول اللي حواليها زي الصين وامريكا. المسافه بينهم في القواعد العسكريه 10 كيلو بس، وده عادي جدا. وفي نفس الوقت وفي ارضها اهم طريق لاثيوبيا لميناء جيبوتي، ودي نقطه محوريه جدا لصالحنا ممكن نستغلها كويس قوي الفتره الجايه. بس نخلي بالنا من حاجه مهمه قوي يا دكتور احمد، ان اثيوبيا النهارده ما بقتش لوحدها. اسرائيل في ظهرها بشكل كبير جدا جدا جدا، وبحسب تقارير كده استخباراتيه بنقول ان اسرائيل بتلعب في تزويد السد بانظمه دفاع جوي للحمايه ضد اي ضربات محتمله. بتدخل فيه كمان دوله زي المغرب اللي من يونيو 2025 اصبحت وسيط اقليمي، وهدفها المعلن هو التعاون مع تامين المنشات في اثيوبيا ضد اي هجمات محتمله. ولكن يظل ان اسم اسرائيل انها ما سلحتش اثيوبيا بطريقه غير مباشره ضد مصالح مصر، لكن في تقارير تانية بتؤكد عكس ذلك. وخلي بالك من حاجه، ان مصالح اسرائيل هناك في مراقبه التحركات المصريه والسودانيه عشان كمان تامن طريق الشحن بتاعها في البحر الاحمر، ومنع اي تمدد مصري استراتيجي في البحر الاحمر او في منطقه القرن الافريقي. اسرائيل بتتعامل معانا كده بالبلدي بمنطقه ضغط غير المباشر، مهمتها هي اضعاف نفوذنا المائي والاقليمي، ونفضل مشغولين بملف الميه وسد النهضه وننسى اهميه القرن الافريقي. في تمويل وتسليح كمان من الامارات لاثيوبيا زي قنابل الطارق الموجهه في حربها ضد التجري ومركبات مدرعه ودرونز كمان. الامارات نفسها بتملك استثمارات ضخمه جدا في ميناء بربره اللي هي في صوماليا لاند، وميناء عصب في اريتريا، وفي كمان في عدن في اليمن. لكن الاخطر هو انها بتمول جزئيا بناء بنيه تحتيه حوالين سد النهضه، وبتدعم احيانا قوات الدعم السريع في السودان ضد الجيش السوداني. ابو ظبي بتشوف القرن الافريقي على انه ممر اقتصادي للمستقبل مش منطقه نزاع، بس ده بيخلق تناقض خطير مع المصالح المصريه. وتحليلي هنا ان ده بيحط الامارات في حاله الحليف المتردد اللي ممكن يساعد مصر في الاعلام والسياسه، لكنه فعليا بيفتح مساحات نفوذ وحمايه لخصومها. ده مش بس كده، ده روسيا بعتت لهم اسلحه من 2024، اسلحه متطوره جدا لاثيوبيا زي المقاتلات السخوي مثلا 30. روسيا كمان بعتت في خلال 2024 و2025 انظمه دفاع جوي حديثه جدا. وفي تسريب كده استخباراتي بيقول انهم اثيوبيا بالفعل اشتروا طائرات السخوي ال 35. كمان الوثائق السريه اللي نشرتها شركه اسمها روستيك، ودي شركه روسيه، بتقول ان عدد الطيارات دي حوالي 16 طياره. مش بس سلاح، لا ده كمان دعم سياسي اكيد. وبكده نقدر نقول ان السياسه الروسيه موسكو بتحاول تعمل توازن بين القاهره وبين اديس ابابا، ونقدر نقول كده ان الروس ما عندهمش اي مشكله ولا اي مانع ان هم يبيعوا لاي حد من غير اي حسابات جيوستراتيجيه. المصلحه هي اللي بتحكم في النهايه. لكن لو بصينا لحساباتها الجيو استراتيجيه زي ما انت بتقول هتلاقي ان ليها حسابات. ازاي؟ روسيا عايزه موطئ قدم في البحر الاحمر في ميناء بورت سودان كبديل لقاعدتها في طرطوس السوريه في حال اي تصعيد هناك. وده معناه ايه؟ ان اي توتر في السودان او اثيوبيا هيخدم رغبتها في اعاده هندسه ميزان القوى في المنطقه كلها، وده يوصلها مع الوقت لحاجه مهمه جدا، لقواعدها في تشاد وافريقيا الوسطى وليبيا كمان وكل دول الساحل والصحراء.
وانا هنا بقصد الفيلق الافريقي اللي تبع روسيا اللي حل محل فاجنر في افريقيا. المهم اللي بيشتري اكتر ويدفع كاش، وكل ده بيصنع قواعد نفوذ ضد النفوذ الغربي. وما تنساش كمان ان الذهب السوداني ليه دور في المعادله بالنسبه للروس، يعني اللعبه مع الروس على المصالح بس. اما الصين بقى فموقفها مختلف شويه، هي مش حابه تبني بس، او مش جايه تبني بس ولا تدي قروض بس، لا ده كمان بتوسع نفوذها التجاري والمائي في خط الحرير الجديد، وشغاله في البنيه التحتيه في اثيوبيا وجيبوتي شغل الله ينور. اشتركت كمان في بناء السد، عامله شراكات مع شركات كبيره جدا في اثيوبيا، ده غير انها بنت اول قاعده عسكريه كبيره لها في جيبوتي، وده يعرفك اهميه الموضوع بالنسبه ليهم في منطقه القرن الافريقي. ونيجي لتركيا اللي بتحاول تمسك العصايه من النص. ازاي؟ تركيا عملت طفره في الجيش الاثيوبي، بتصدر المسيرات اللي اسمها البركدار التركي، واللي غيرت قواعد الاشتباك مع التجري وقضت على تورطهم ضد ابي احمد. كمان تركيا عندها اكبر قاعده عسكريه خارج اراضيها في مدينه مقدشيو، وبتدرب الجيش الصومالي وبتسلحه، وبتعمل مشاريع بنيه تحتيه ضخمه جدا هناك. وفي المقابل انقره بتستخدم الصومال كبوابه ليها للتاثير على اثيوبيا وجيبوتي وكينيا. اردوغان حاول اكتر من مره يلعب دور الوسيط بين مصر واثيوبيا، وبشكل غير مباشر، وبين الصومال واثيوبيا بشكل برضه بس مباشر، لكنه في النهايه بيتعامل بمنطق واحد، ان الفرصه هي الاهم مش الاخوه. يعني لو الصلح جاب له نفوذ البحر الاحمر او استثمارات هيدخل، غير كده هو مش هيهتم. الهدف التركي الحقيقي ان انقره شايفه ان البحر الاحمر جزء من امتداد نفوذها البحري الجديد، او ما بيسموه بلو هوملاند، وده بيخليها على تماس مباشر مع الامن القومي المصري، وبيمسه كمان. ونيجي بقى لامريكا والحاج ترامب. الاداره الامريكيه مش عاوزه تتدخل بشكل مباشر في النزاع ده صحيح، لكنها في نفس الوقت بتدعم الاستقرار الاثيوبي عشان تمنع التمدد الصيني في المنطقه. يعني امريكا مش ضد مصر، لكنها شايفه ان الرئيس السيسي بيعمله هو حزم دفاعي مشروع، طالما الموضوع مش هيتحول لحرب بالمعنى المفهوم. امريكا بتتكلم عن مصر دايما انها حليف استراتيجي ليها، لكن في الكواليس ومن تحت لتحت بترسل مساعدات تنمويه لاثيوبيا، وكمان بتعمل دعم دبلوماسي كبير جدا وسياسي. يعني من الاخر امريكا بتدعم الجانبين لتحقيق توازن يمنع انفجار حرب، لكن للاسف ده هيخلي مصر دايما تحت ضغط في الوقت الحالي. ده غير القواعد العسكريه الامريكيه والصينيه واليابانيه والايطاليه والفرنسيه والتركيه، حتى الاماراتيه. يعني المشهد كله احنا بنتكلم في منطقه صراع بالوكاله بامتياز، ومنطقه تنافس غير مباشر بين الكبار على حساب امن مصر والسودان. الخطر هنا علينا يا دكتور احمد مش مجرد مشكله ميه النيل، لا، المشكله اكبر بكتير عشان الممرات المائيه اللي موجوده. اثيوبيا بتحاول تخلق لنفسها دلوقتي كده مخرج مائي او مخرج بحري على البحر الاحمر، لانها دوله حبيسه زي ما احنا عارفين. وفي كمان كلام واضح كده انها بتستعد للحرب مع اريتريا، وهددت اريتريا قبل كده بشكل كبير، وكله كان تحت شعار Defending Red Sea Security. لكن في الحقيقه اثيوبيا بتحاول تخلق لنفسها قاعده بحريه وجويه للسيطره على مضيق باب المندب، وده يعتبر بقى ايه من اخطر المضايق على الكوكب كله بعد مضيق هرمز، لانه تقريبا بيعدي منه حوالي 15% من التجاره العالميه. يعني من الاخر هي الرئه اللي بتتنفس منها قناه السويس. فبالطريقه دي اثيوبيا بتحاول تمسك الاقتصاد المصري من رقبته عشان تسيطر على البحر الاحمر. وده كمان بيخوفنا من حاجه، فكره قناه بن جوريون اللي كل شويه يتكلموا عليها في اسرائيل. تحس كده ان كل المشاريع دي بتتحرك في اتجاه واحد وفي توقيت واحد عشان نمسك مصر ونخنقها ونجردها من مزاياها الجغرافيه. وده ياخدني لسؤال ليك بقى يا دكتور احمد مهم جدا. هل بعد ما استعرضنا المشهد ده كله بتفاصيله، هل في فعلا خطر حقيقي على مصر دلوقتي، ولا تفتكر ان ده مجرد ضغط سياسي محسوب؟ الخطر حقيقي جدا طبعا، ومش بس في الميه. بص، النيل الازرق لو اتقفل في توقيت غير محسوب، مصر ممكن تفقد مليارات الامتار المكعبه في الميه. ده يعني ايه؟ يعني مش ناقص كهرباء في السد العالي بس، ده اقل ضرر، لكن ممكن كمان يسبب جفاف في اراضي وادي النيل والدلتا. بس ده لو الدنيا متسابه، بس هي مش متسابه، وبالتالي اللي كان المفروض يحصل ضدنا مش هيعرفوا يعملوه. لو جينا بصينا يا دكتور احمد هنلاقي ان شكلهم كده عاوزين يعملوا علينا نوع من انواع الضغط في ملف الامن الغذائي ده بالذات، لان ده ملف خطير جدا، لانه هيخلق توتر اجتماعي داخل مصر.
يعني من الاخر كده الامن المائي ده هيتحول من مشكله غذائيه لامن سياسي، وبالتالي كان لازم مصر ترد بشكل كبير. وبالفعل مصر عملت منظومه اداره كامله للازمه من عده طبقات، منها مثلا الطبقه السياسيه، كان في مفاوضات ثنائيه بيننا وبين اثيوبيا، مع مجلس الامن نقدم شكاوى للاتحاد الافريقي ولا حياه لمن تنادي. كمان عملنا حزمه اقتصاديه كده عشان نقدر ان احنا نواجه المشكله والازمه دي، يعني حملات ترشيد الميه، مشاريع تحليه الميه، مشاريع المعالجه الثلاثيه، وكمان بالفعل ما ننساش بقى ايه، منظومه الردع. وده كان ردع غير مباشر عن طريق التحالفات اللي مصر قامت بيها في منطقه البحر الاحمر. خلينا ارجع لك يا دكتور احمد بسؤال اعقد شويه، هل يا ترى احنا فعلا بنحارب على حقنا في النيل؟ انا شايف ان المعركه الاكبر هتكون في مكان تاني. تختلف معايا ولا تتفق يا دكتور احمد؟ المعركة الأكبر مش في المية يا دكتور محمد، المعركة في السيطرة على الزمن نفسه. أثيوبيا بتراهن إن الوقت في صالحها، ومصر بترد إنها بتشتغل على كل جبهات في نفس الوقت. بص بالأرقام كده، من سنة 2014 لحد دلوقتي مصر نفذت أكتر من 4000 مشروع مائي بقيمة ممكن تكون اتجاوزت 150 مليار جنيه، في تبطين ترع، في إنشاء محطات معالجة وتحلية وغيره. كمان محطة بحر البقر لوحدها بتعالج 5.6 مليون متر مكعب يوميا، ودي الأكبر في العالم، وكمان بتأمن زراعة مئات الآلاف من الأفدنة في سيناء. غير محطة الحمام الجديدة اللي في الساحل الشمالي، دي هتكون أضخم محطة تحلية في الشرق الأوسط كله، بطاقة بتوصل ل7.5 مليون متر مكعب يوميا. تصور. احنا كمان هنا بنتكلم في مصر عن مشروع مهم جدا يا دكتور احمد، هو الدلتا الجديد اللي بتشكل تقريبا مساحتها حوالي 2.2 مليون فدان. يعني لو جينا حسبنا كده المساحه دي هنلاقيها حوالي زي مساحه دوله صغيره في اوروبا. وده طبعا هدفه مش مجرد ان انا ازرع بس، لا لا لا، ده حزام امان للامن المائي والغذائي في شمال الدلتا، عشان بعد كده نقدر نواجه اي نقص في مشكله ميه النيل. أضيف لك كمان رقم تاني مهم جدا، ترشيد المية وفر لمصر سنويا تقريبا من 3 ل 4 مليار متر مكعب، وده يعادل تقريبا استهلاك محافظة كاملة في سنة. ده معناه ايه؟ ان التعايش مع الأزمة ما بقاش شعار، دي خطة شغالة فعليا. وده بقى اللي بيرد على كل اللي بيقول ان مصر متكتفة. لا، مصر بتتحرك على اكتر من 3 مسارات بشكل يعني متوازي، مسار سياسي، مسار اقتصادي، مسار امني. وده اللي احنا بنسميه في الاكاديميه كده layered crisis response model، يعني نموذج اداره الازمات متعدد الطبقات اللي اول مره نطبقه بالفعل في ملف مائي بالشكل ده في الشرق الاوسط كله. وبعدين قوة مصر وقوة موقف مصر مش بس في الأرقام، لكن في الشرعية الدولية، زي اتفاقية 1902، 1959، البيان الرئاسي لمجلس الأمن في 2021، كلهم بيبنوا للقاهرة غطاء قانوني بيوضح إن أي ملء أو تشغيل أحادي بيعتبر مخالفة. وده اللي خلى مصر تخلي أو تبني خطابها دبلوماسي على مفهوم اسمه الضرر الجسيم، وده معترف بيه في القانون الدولي للمجاري المائية بالمناسبة. يعني بالعربي كده وبالبلدي، مصر دلوقتي بتقول للعالم كله انا مش هسمح باي تهديد لوجودنا، لا بالميه ولا بالزمن ولا بالضغط الاقتصادي. وكل خطوه مصر بتعملها هي رساله قويه وخط دفاع. مش بس كده، ده ردع دفاعي محسوب جدا جدا جدا. طيب يا دكتور احمد، السؤال بقى اللي الكل بيدور عليه، احنا هنواجه اثيوبيا ازاي؟ ويا ترى الصراع اللي مولع في القرن الافريقي ده موقفنا منه ايه؟ وسباق التسليح اللي كل يوم بيزيد في المنطقة دي احنا برضو موقفنا منه ايه؟ اسئلة مهمة جدا عاوز اجاباتك. بص يا دكتور محمد، المواجهة مش دايما معناها حرب، لكن لازم نفهم ان مصر بتشتغل على 3 خطوط في نفس الوقت، عقلي وواقعي وردعي. اول خط هو التحرك العقلي. يعني ايه؟ مصر دلوقتي بتدير الصراع مش بالعاطفة لكن بالمنطق الجيوسياسي، بتفكك تحالفات وبتبني توازنات جديدة. وأثيوبيا مثلا بتراهن على الزمن، بس مصر بتراهن على إنها صاحبة الإيد الأقوى سياسيا واقتصاديا وعسكريا في المنطقة. يعني ببساطة محدش يقدر يعزل مصر عن النيل ولا عن البحر الأحمر.
ثانيا في خط هو خط التحرك الواقعي الميداني، فمصر بترسخ وجودها في البحر الأحمر والقرن الأفريقي. يعني إيه؟ يعني اتفاقات تعاون عسكري مع الصومال لتدريب الجيش هناك، ووجود استخباراتي واتفاقات عسكرية واستراتيجية مع أريتريا وجيبوتي لتأمين العمق البحري. يعني كمان مشاركة في عمليات الاتحاد الأفريقي ضد الإرهاب في القرن الأفريقي. كل ده مش استعراض قوة، كل ده تأمين للبوابة الجنوبية اللي ممكن منها يجي الخطر. ثالث خط هو الردع المتوازن. يعني ايه برضه؟ مصر مش بتشتري سلاح عشان تخوف، لكن بتشتري سلاح عشان لو فرضت مواجهة علينا يبقى عندها الردع الكافي اللي يخلي اللي قدامها يفكر 1000 مرة قبل ما يتهور. طب دلوقتي يا دكتور احمد، اثيوبيا وهي بتتسلح كده تسليح جامد جدا، طيارات سخوي، درونز، صواريخ، مش ده ممكن يغير موازين القوى في المنطقة؟ ولا انت رأيك ايه؟ جيش اثيوبيا حاليا في المرتبة ال 52 حسب جلوبال فاير باور، اما الجيش المصري في المرتبة ال 15. يعني ببساطة القدرة القتالية المصرية أقوى من نظرتها الأثيوبية بأكتر من 4 مستويات تصنيفية دولية، وده بيخلي أي مواجهة مباشرة غير واقعية حاليا من جانب أثيوبيا يعني. ورغم كده هقول لك إن التسليح لوحده مش هو الأهم ولا هو الكفاية. القوة الحقيقية هي القدرة على إدارة التهديد. أثيوبيا عندها طيارات لكن ما عندهاش منظومة قيادة متماسكة، وكمان عندها نزاعات داخلية ممكن توقعها في أي لحظة، عكس مصر. مصر جبهة واحدة، قوة مركزية، جيش موحد، قرار مركزي. كمان اقتصاد أثيوبيا ضعيف ومديون جدا أكتر مننا بكتير عكس ما الناس فاكرة. أما اقتصاد مصر فرغم كل التحديات لسه قادر يمول نفسه ويعمل تنمية كمان. وهو ده بقى الفرق بين دولة بتدور على انتصار مؤقت ودولة بتحمي وجودها على المدى البعيد. طب خليني أسألك كده بصراحة يا دكتور محمد، احنا دايما بنقول ان المواجهة جوه نهر النيل بس انا بقى شايف ان في ميدان تاني بيتلعب عليه صراع كبير قوي. عارف ايه هو؟ خلينا نكون متفقين بقى ان الميدان الحقيقي يا دكتور احمد هو البحر الاحمر. يعني مش مجرد بحر، ده شريان حياة تاني لمصر بعد نهر النيل. زي ما قلنا بتعدي حوالي 15% من حركة التجارة العالمية من خلاله، بتمر في قناة السويس. من خلاله كل السفن بتيجي من الخليج لأوروبا ومن آسيا لأوروبا، وده اللي مخلي قناة السويس كنز استراتيجي لمصر، وده اللي قليل من الناس واخدة بالها منه دلوقتي. في مشاريع كتيرة جدا بتتحرك في المنطقة دي وفي الاتجاه ده، يعني ممر الهند، الشرق الأوسط، أوروبا، اللي أمريكا والهند وإسرائيل والإمارات شغالين عليه كمنافس بري قوي جدا لقناة السويس. مشروع كمان اسمه الممر البري السعودي الإسرائيلي اللي لسه في مرحلة تفاوض، يعني كده في الكواليس من تحت لتحت، لكن مفيش أي حاجة رسمية اتقالت عنه دلوقتي. وحتى فكرة قناة بن جورن الإسرائيلية اللي قالوا عليها، اللي بتربط البحر الأحمر بالبحر المتوسط، ما زالت يعني بتطرح كده في أبحاث إسرائيلية كل شوية كمشروع، ولكن أعتقد من الصعب تنفيذه في الوقت الحالي. وده السبب ان مصر بتتعامل مع البحر الاحمر على انه منطقة امن قومي مطلق. خد بالك مصر النهاردة عندها اكبر اسطول بحري في المنطقة، وكمان قواعد استراتيجية على البحرين الاحمر والمتوسط، من سفاجة وبرنيس لحد قاعدة محمد نجيب. وده مش صدفة، ده قوس ردع بحري بيأمن قناة السويس والبوابة الجنوبية. طب أنا يهمني رأيك يا دكتور أحمد، تفتكر إيه أهم خطوة مصر قامت بيها في الملف ده؟ أهم خطوة إن مصر بتخلق شبكة أمان ثلاثية الأبعاد، عسكرية بوجود بحري مستمر وتمرينات مشتركة مع السعودية والإمارات واليونان وفرنسا، كمان اقتصادية بتطوير محور قناة السويس على إنه مركز صناعي ومركز خدمي عالمي، كمان سياسية بمبادرات بقى عربية وأفريقية لحماية البحر الأحمر وخليج عدن، وده بيقوي شرعيتها في حماية الممرات البحرية. يعني نقدر نقول إن البحر الأحمر دلوقتي بقى خط الدفاع الثاني بعد النيل. مظبوط، ما اقدرش انكر حاجه زي كده. النيل هو الشريان للحياه، لكن البحر الاحمر بالنسبه لنا هو زي الرئه كده اللي بنتنفس منها، سواء اقتصاديا واستراتيجيا. وعشان كده بنقول ان المعادله الجديده واضحه وصريحه لعين الشمس. اللي بيهدد نهر النيل بيهدد قناه السويس، واللي يهدد قناه السويس بيهدد العالم كله. وده اللي مصر فاهماه كويس وقالته للعالم كله بمنتهى الوضوح. عشان كده بنقول
ان احنا دايما بنحول التهديد الاقليمي لفرصه لاعاده التموضع الاستراتيجي. بالظبط يا دكتور محمد، مش كل معركه لازم تكون برصاص. في معارك بنكسبها بالعقل والتحالفات والشراكات الاستراتيجيه وكمان الوقت، وده اللي مصر بتلعبه دلوقتي بمنتهى الذكاء. قبل ما نختم بقى لازم اقول حاجه مهمه جدا، التفاعل بتاع حضراتكم مهم جدا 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 بالنسبه لنا، لان هو اللي بيخلينا نكمل. كل تعليق وكل مشاركه وكل رساله دعم حاجه احنا بنشوفها وبنقدرها بشكل كبير جدا، وبيخلينا نستمر في تقديم المحتوى ده. لان الوعي بتاعنا هو خط الدفاع الاول. اللي بنعمله هنا مش مجرد تحليل، دي محاوله عشان نحافظ بيها على وعي الناس. اشوفكم الحلقه الجايه، سلام.